حلوى لعبة الحبار. ظهرت هذه الحلوى في الخمسينات في كوريا الجنوبية، واسمها الكوري دالجونا. كانت تباع في الشارع للأطفال، وكانت مرتبطة بالتحدي. الطفل الذي يتمكن من أكلها دون كسر الشكل الموجود بداخلها يحصل على واحدة أخرى أو هدية، وهذا ما جعلها تسمى في مناطق أخرى حلوى بوبكي. وترتبط هذه الحلوى بالكثير من مشاعر الحنين للماضي عند الشعب الكوري، والآن أصبحت حلوى عالمية بفضل مسلسل سكويد جيم. هناك الكثير ممن جرب هذه الحلوى بما فيهم أنا، وبصراحة لم تكن لذيذة. هل جربتموها أنتم أيضا؟ اتركوا لي رأيكم في التعليقات.